السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في اول حلقه ديال هاد ان شاء الله هاد لاشين اللي درت ديال يوتيوب اللي غادي نقدم لكم فيها الشهيوات كما وعدتكم ديال شهيوات مكناسيه وشهيوات مغربيه وعلاش لا ان شاء الله شهيوات اللي غادي يكونوا موديرن، يمكن شهيوات فرنسيه، يمكن شهيوات من جميع البلدان. وغادي نركز دائما في البدايه على الشهيوات المغربيه. اليوم جيت باش نقدم لكم واحد الشهوه اللي هي رائعه وزوينه بزاف اللي كيبغيوها المغاربه كاملين وهي من التراث كما تنقولوا التراث ديال الكوزينه المغربيه. هذه واحد لاغوسيت اللي هي ديال جده ديالي اللي هي سمي ديال الشلاضه بارده ديال لونطري، نقدموها في لونطري بالنسبه سواء دايرين طاجين سواء دايرين الحوت سواء دايرين. هذا هي خيزو محمض كنقولوا له حنا في مكناس خيزو محمض، او يمكن شي بلدان اخرى شي مدن اخرى كيقولوا له خيزو مرقد، حنا كنقولوا له خيزو محمض. كما كتشوفوا هنا سلقت خيزو وما خليتوش يطيب بزاف، يعني سلقته وخليته كيخصو كما كتشوفوا معايا كيخصو يبقى صحيح. هذا هو لافونتاج ديالو باش نكونوا كنديروا شرموله وكنحركوه ما يتهرسش في الشتينه. ودرت معاه طريفات ديال الحامض باش كيطلق واحد المذاق زوين وشويه د الملحه. سلقته ومهم نتوما عينكم ميزانكم كل شي مره قلبوا شويه بالموس باش الا كان دخل فيه الطياب ما تخليوش حتى يطيب بزاف، غير دخل فيه الطياب طفيو عليه. هذا هو لا السكري ديال هاد لاغوسيت ما خصوش يكون طايب بزاف. دونك عندي هنايا كما كتشوفوا شويه ديال الخل اللي هما نقدروا نقولوا 2 معالق ديال الخل. عندي هنايا حامضه معصره. عندي هنايا معلقه كبيره ديال المعدنوس وديال القزبر مطحونين اولا مدقوقين. وعندي هنايا كما كتشوفوا معايا 2 ضروس كبار ديال الثومه، معلقه كبيره ديال الشاونيه، حنا كنقولوا لها الشاونيه هي التحميره. وهنايا معلقه ديال الكمون، وهنايا كما كتشوفوا معايا شويه ديال السودانيه الحاره. وبطبيعه الحال الملحه. علاش ما درتش ديجا هنايا الملحه؟ لان سلقته بالملحه، دونك خاصنا دائما ما نديروش الملحه بزاف لان ديجا مسلوق بالملحه. وعندي هنايا كما كتشوفوا الزيت البلديه. باش نشرعوا ان شاء الله في التقليد غادي كنديروا كما كتشوفوا معايا كنديروا هاد المقادير كلهم. هنايا الثومه والتحميره والكمون والسودانيه. وبطبيعه الحال راه الواحد كيذوق، الا بغيتو تزيدوا شويه ديال السودانيه زيدوا، بغيتو تزيدوا شويه ديال هذا، كل واحد على حسب الذوق ديالو. هنا كنزيدوا شويه ديال القزبر كما قلنا، معلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس، واللي ما بغاش يدير القزبر يدير غير المعدنوس بوحديتو راه كافي. وكما قلنا 2 معالق، لا يا ربي كنخليو هذا حتى الاخر، والحامض حتى هو كنخليوه حتى الاخر. نزيدو شويه ديال الملحه، شويه نديرو الزيت البلديه بكثره، واللي ما عندوش الزيت البلديه يقدر يدير الزيت الروميه راه كافيه. انا درت هنايا تقريبا 4 ولا 5 المعالق. وكندوزو باش كتشوفوا معايا هنايا كندوزو باش غادي نمشيو نقليو هاد المقادير هادو كلهم فوق البوطه. وملي غادي يتقلاو تيبداو يتقلاو كنزيدو عليهم خيزو. وهنايا غادي نشعلو على البوطه باش غادي نقليو هاد الشرموله اللي وجدنا. هي تقريبا بحال الشرموله ديال الحوت، ما كاينش شي فرق كبير. كاينين شي ناس اللي كيديروا فيها الابزار، انا ما كنديرش الابزار لان كيختلف المذاق على دقتو عند الناس واحد اخرين دايرين فيها الابزار، والمذاق ديال الجداد ديالي مذاق خاص ومميز وكيعجبني بزاف
وداك الشيء علاش ما كنديرش فيها الابزار. كنحاول ندير السودانيه، واللي بغى يدير مزيود ولا جوج مزيود حار علاش لا، واللي ما كيبغيش الحار يخليه عادي. دونك هنايا غادي نقليو هاد واحد شويه مهيله، فوطه مهيله، هاد الشرموله. ومن طبيعه الحال كيخص دائما ملي نكونوا كنشحروا هاد الشريميله نحركوها باش ما تحرقش لينا او ما تلصقش. حتى كنقليو هادشي مزيان. الريحه رائعه ملي كتقلى هذيك الثومه، ملي كتقلى كتعطي واحد المذاق زوين بزاف بزاف بزاف. يمكن بزاف الناس ما كيعرفوهاش الثومه خضراء عندها مذاقها خاص، ولكن ملي كتقلى هكايا بحال الشرموله كتعطي مذاق واحد اخر خاص ملي كتقلى. دونك نخليكم ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر علاش لا. كتشوفوا معايا هنايا كتقلى. وغادي نخليوها تزيد تخلى غير واحد شويه، وغادي نطفيو عليها باش عاد نزيدو عليها خيزو. من بعد ما طفينا على الشرموله ديالنا اللي تقلات هنايا مزيان، كتزيدوا عليها كما قلنا هنايا حامضه كامله. كنزيدوا عليها 2 معالق ديال الخل، وغادي نحركوا هاد المقادير هكا كلها. هذا هو السر ديال خيزو محمض بالطريقه المكنسيه. ومن طبيعه الحال غادي يمكن لينا نديروها بزاف ديال الخضر، ماشي غير بخيزو. ان شاء الله غادي نوريكم فيديوهات وحده اخرى كيفاش يمكن لكم ديروها بزاف ديال الخضر. كما هنايا قلت لكم، هنايا الحامض اللي بغى يخليها طريفات الحامض يخليهم، اللي ما بغاش يخليهم يمكن له يحيدهم. بطبيعه الحال انا كنحيدهم، واللي بغى يخليهم يخليهم مسلوقين وطيبين. كنزيدوا هنايا هاد المقادير ايوا لا، وكنحركوا غير بشويه. ما خصناش خيزو ديالنا يتهرس، خاصو يبقى صحيح متول، باش فاش كنجيو نحطو في الطبيصه في الطباصل ولا في الطبيصه ديال التقديم كيبقى هذا رائع في الحطه، كيجي زوين. اللي بغى يخليه هكا محمض بهذه الطريقه هذه كيمكن له يخليه هكا محمض وكيبات في الثلاجه هكايا مرقد في هاد الشرموله ديالو، ولا غدلي فاش كتحطيه وديك المريقه كتكون باينه في الطبسيل وكيجي غزال ورائع. واللي بغى الطريقه المكنسيه الاصيله كنزيدوا عليه شويه ديال القرفه، واحد المعلقه صغيره ديال السكر، وكنعاودوا نديروه شويه فوق البوطه، وعاد كندخلوه للثلاجه وكيجي سالي سكري رائع بواحد الطريقه هائله ما تصوروش. انا بعدا كنحماق عليه. فكيبقى لكم الاختيار، اللي بغى يخليه بهذه الطريقه هذه يخليه، واللي بغى يزيد عليه شويه ديال القرفه ومعلقه ديال السكر يمكن له، كيجي سالي سكري كيجي غزال. كنتمنى باش نكون قدمت لكم اليوم واحد الشهوه اللي هي مميزه ديال الطريقه كما كنقولوا الطريقه المكنسيه خيزو محمض. وكما كتشوفوا معايا هو هذا كاينه المريقه بكثره، ها هي اللي كيخصو يبات فيها ليله كامله في
الثلاجه وعاد نحطو نديروه للتقديم. كنتمنى باش تكون عجبتكم هاد الحلقه هادي، وان شاء الله غادي نقدم لكم بعض الوصفات وحده اخرين اللي غادي يعجبوكم بزاف، وكنتمنى التشجيع ديالكم اللي هو اللي غادي يحفزني باش نزيد ان شاء الله القدام، ونزيد باش ان شاء الله نزيد نتحمس كل نهار باش ندير لكم واحد الفيديو. كنشكركم بزاف على المتابعه، ونتلاقى معكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. الى اللقاء.